نقدم لك اليوم عزيزي المشاهد لائحة بأسرع سيارات إنتاجية مخصصة للسير على الطرق في التاريخ، حيث تم إعداد هذه القائمة عزيزي القارئ عن السيارات الإنتاجية التي صنعت بعد الحرب العالمية الثانية، باستثناء السيارة الأولى بنز فيلو، وذلك وفقا للتعريف التالي: السيارة الإنتاجية هي السيارة التي تم صنعها للبيع للمستهلكين لاستخدامهم الشخصي وللتنقل على الطرق العامة، والتي تم صنع 20 نسخة أو أكثر منها، والتي طرحت بمواصفاتها الحالية للبيع دون تعديل لتسير على الطرق العادية بشكل قانوني. ونبدأ مع السيارة الأولى بنز فيلو طراز 1894. فبعد أن حاز براءة اختراع للسيارة ذات الثلاث عجلات موتورواجن عام 1886، والتي تعتبر أول سيارة في التاريخ، قدم كارل بنز سيارة بنز فيلو ذات الأربع عجلات عام 1894 لتكون بذلك أول سيارة إنتاجية في العالم، وبلغت سرعتها القصوى 19 كيلومتر في الساعة، وصنع منها 1100 سيارة. وجاءت بعدها سيارة هيلي تايب 2.4 طراز 1947، وتم تأسيس شركة هيلي عام 1945 على يد سائق الراليات ومصمم السيارات الناجح دونالد هيلي. وتم اختبار السيارة عام 1947، حيث سجلت السيارة سرعة قصوى بلغت 178 كيلومتر في الساعة. وصنعت الشركة البريطانية 100 سيارة من طراز هيلي تايب 2.4. جاكوار XK120 طراز 1949. وصلت سرعة هذه الأيقونة من جاكوار إلى 201 كيلومتر في الساعة، وصنع من السيارة 12,000 نسخة، وهو أكبر عدد من السيارات على لائحتنا اليوم. مرسيدس SL 300 طراز 1955. ما زالت سيارة مرسيدس الأيقونية ذات الأبواب المجنحة أو ما يعرف بجناح النورس أو جول وينج بالإنجليزية تحمل مكانة مميزة حتى اليوم، وفازت 300 SL بلقب أسرع سيارة إنتاجية في العالم في ذلك الحين، بعدما سجلت سرعة قصوى بلغت 225 كيلومتر في الساعة في الاختبار، وصنع منها 1400 سيارة. أستون مارتن DB4 طراز 1958. تم اختبار هذه السيارة عام 1961 لتسجل سرعة 227 كيلومتر في الساعة، وكانت السيارة تتمتع بمحرك سداسي الاسطوانات سعة 3.7 لتر يولد قوة 240 حصان، وصنع منها 1110 سيارات فقط. أستون مارتن DB4 GT طراز 1959. جاءت هذه السيارة كنسخة محدثة عن السيارة السابقة بأداء أفضل ووزن أخف، وسجلت السيارة سرعة 245 كيلومتر في الساعة، ولم يصنع منها سوى 75 سيارة فقط. إيزو ريفولتا جريفو A3L 327 طراز 1963. صنعت سيارة إيزو جريفو في الستينيات وحتى منتصف السبعينيات في إيطاليا لتنافس سيارات فيراري ومازيراتي جي تي، واعتمدت على محركات أمريكية، بينما بلغت سرعة السيارة 259 كيلومتر في الساعة في الاختبار، وصنع منها 400 سيارة فقط. AC كوبرا 427 MK3 طراز 1965. وتعرف السيارة كذلك باسم فورد شيلبي AC كوبرا، فيما بدأ إنتاج نسخة MK3 عام 1965، ووصلت سرعة السيارة القصوى إلى 266 كيلومتر في الساعة أثناء الاختبار، ولم يصنع منها سوى 20 نسخة فقط. لامبورغيني ميورا P400 طراز 1967. قام فريق مهندسي لامبورغيني بصنع هذه السيارة مستوحين تصميمها من سيارات السباق، ووصلت السيارة إلى سرعة 275 كيلومتر في الساعة، وصنع منها 750 سيارة خلال الفترة بين عامي 1966 و 1973. فيراري 365 GTB-4 دايتونا طراز 1968. وصلت سرعة السيارة القصوى عند اختبارها إلى 280 كيلومتر في الساعة، وصنع منها قرابة 1400 سيارة. وعلى خلاف لامبورغيني ميورا ذات المحرك الوسطي، زودت السيارة بمحرك V12 التقليدي الأمامي. فيراري 288 GTO طراز 1984.
زودت هذه السيارة من فيراري بمحرك V8 وسطي يولد 400 حصان، ووصلت سرعتها القصوى إلى 303 كيلومترات في الساعة عام 1985، وصنع منها 272 سيارة. بورش 959 طراز 1986 أجري اختبار سرعة السيارة عام 1987، حيث سجلت نسخة 959 سبورت والتي لم يصنع منها سوى 6 نسخ فقط سرعة 317 كيلومتر في الساعة. أما بقية النسخ الإنتاجية 337 والتي صنعت بين عامي 1986 و 1989 فوصلت سرعتها إلى 314 كيلومتر في الساعة. فيراري F40 طراز 1987 صنعت فيراري F40 من عام 1987 إلى عام 1992 وجاءت للاحتفال بالذكرى 40 على تأسيس فيراري، وكانت هذه آخر سيارة يعتمدها مالك الشركة ومؤسسها إنزو فيراري، بينما بلغت سرعة السيارة 326 كيلومتر في الساعة، وصنع منها 1315 نسخة في العالم، وتم اختبارها عام 1987. بوغاتي EB110 GT طراز 1991 كشف النقاب عن سيارة بوغاتي EB110 في شهر سبتمبر من عام 1991 بعد 110 أعوام من مولد مؤسس الشركة إيتور بوغاتي. وتتمتع السيارة بهيكل مصنوع من ألياف الكربون يحمل محرك V12 ب4 شواحن توربينية، وتصل سرعتها القصوى إلى 336 كيلومتر في الساعة، ولم يصنع من هذه السيارة سوى 95 نسخة فقط. جاكوار XJ220 طراز 1992 جاءت هذه السيارة كنسخة معاصرة مستوحاة من سيارات جاكوار المخصصة للسباق في الخمسينيات والستينيات، وعند الاختبار وصلت سرعة السيارة القصوى إلى 342 كيلومتر في الساعة، ولم يصنع منها سوى 281 نسخة فقط. ماكلارين F1 طراز 1993 تميزت ماكلارين F1 بتصميم داخلي فريد مع مقعد واحد للسائق في الأمام ومقعدين في الخلف، وعند اختبارها على حلبة ناردو سجلت سرعة 371 كيلومتر في الساعة مع محدد سرعة دوران المحرك، بينما وصلت سرعتها إلى 386 كيلومتر في الساعة دون محدد السرعة. وما زالت السيارة حتى اليوم محتفظة بلقبها كأسرع سيارة إنتاجية في العالم غير مزودة بشاحن توربيني. بوغاتي فيرون طراز 2005 سجلت هذه السيارة سرعة 408 كيلومترات في الساعة وفق ما جاء في سجلات الخبراء الألمان، حيث تم تصميم السيارة وتطويرها في ألمانيا بعد أن اشترت مجموعة فولكسفاجن شركة بوغاتي عام 1998، ولكن السيارة صنعت في فرنسا وزودت بمحرك W16 مع 4 شواحن توربينية ليولد قوة 1001 حصان، وصنع منها 300 سيارة فقط بيعت آخر نسخة منها العام الحالي 2015. بوغاتي فيرون سوبر سبورت طراز 2010 بوغاتي فيرون سوبر سبورت هي نسخة أقوى وأسرع من بوغاتي فيرون التي ذكرناها قبل قليل، حيث زيدت قدرة السيارة الحصانية إلى 1200 حصان، وبلغ عزم الدوران 1500 نيوتن متر، مع بعض التحديثات على الديناميكية الهوائية للشكل الخارجي للسيارة. وتبلغ سرعة السيارة 431 كيلومتر في الساعة، لتكون بذلك أسرع سيارة إنتاجية في العالم اليوم. ويقدر سعر السيارة ب$3.9 مليون أمريكي، أي ما يعادل 14,630,000 ريال سعودي. ومن الجدير بالذكر عزيزي المشاهد أن سيارة فينوم جي تي سجلت سرعة تفوق 435 كيلومتر في الساعة عام 2014. ولكن وبما أن الاختبار أجري باتجاه واحد فقط، ولم تصنع الشركة سوى 16 سيارة من أصل 29 سيارة كانت تعتزم صنعها، لم تتأهل السيارة لدخول موسوعة جينيس للأرقام القياسية، ولذلك لم ندرجها اليوم على هذه اللائحة لأسرع سيارات إنتاجية في العالم. لا تنسى عزيزي المشاهد أن تنضم لقناة عرب جي تي بالضغط على زر سبسكرايب بالأسفل للاطلاع على آخر أخبار عالم السيارات على المستوى المحلي والعالمي.